النساء فقط اليوم تجيب حذايا تلميذة عندها لو كوراج تبارك الله عليها باش تتكلم تحكي وتوصل صوتها اليوم في للنساء فقط، بما أنه الموضوع يخص النساء والفتيات والبنات اللي يسمعوا فينا توا، وأكيد برشا فيهم في الاستماع هما في عطلة اليوم. مرحبا بك ساعة. عسلامة. تحية ليك. عايشك. مرحبا بك، قدم لنا روحك. دونك أنا نضال سلامي، نقرأ 4 année secondaire في ليسي فتحي حشيد بن زربان. نضال، أنت اليوم ترفض ارتداء الطب أنها ما فماش مساواة بينك وبين زملائك التلامذة من الذكور. مع الناس على شبكة التواصل الاجتماعي دعمتك وجدت معك وقالوا عندها الحق ما فماش علاش، وناس أخرى فما حتى دعم من الانتوراج نتاعك ومن والدك. تبع شويه نسمعوا صوته في بتيت انترفونسيون شنو اللي قال. نضال، اليوم علاش ترفض انك تلبس الطبليه؟ قاعده تمشي تقرب ليش؟ الحقيقه انا مش نرفض نلبس الطبليه. الحاجه اللي خلتني نتكلم اليوم ونمثل زملائي وزميلاتي انه احنا 3 سنين في ليسي فرحات حشيد ماهوش قاعد يتم تطبيق النظام الداخلي اللي قالوا عليه معناها هبطوه في المنشور الوزاري. دونك جينا هكايا بين عشية وضحاها قالوا لنا ما تدخلوش معناها تلميذات، كل واحد هابط من بلاصه بعيده معناها باش مشي يقرا الصباح. دونك تلميذات تمنعوا من انهم يدخلوا يقراوا على خاطر ما همش لابسين طبليه، اوركو معناها احنا عندنا 3 سنين مانيش قاعدين نلبسوا فيها الطبليه معناها. يعني انت الاشكال هو علاش توا؟ علاش تويكا معناتها ما يقلقكش اللي انتوما الذكور يدخلوا بلاش طبليه والفتيات تمنعوا؟ الحكايه هي كيفاش احنا التلميذات تتمنع من الدخول بينما الجنس الاخر يدخل من غير اي مضايقه ولا ازعاج معناها. يعني تمييز واضح وتفرقه بين التلاميذ. الطفله وحدها هي اللي تتحاسب وتتعاقب على الزي المدرسي اللي هو نورمالمون مفروض على كلا الجنسين مش الجنس واحد اللي هو التلميذات فقط. الهوني تمييز واضح، ولكن ما يفرضش جوستومون النظام الداخلي في المعاهد انه يلبسوا الذكور. معناتها انت عندك المعلومه هذه في بالك اللي هو يفرض فقط على الفتيات؟ المنشور الوزاري اللي هو منشور نورمالمون غير دستوري، على خاطر في المنشور الوزاري الفرض على الميدة على التلميذات فقط معناها اللي هي معفية من المعفيين الذكور من ارتدائها. اليوم وقت اللي نحكيو على معناتها مجتمع اللي هو المجتمع التونسي قاعد يحاول ينحي هالنظرة الذكورية هذه اللي دونية. ساعات قاعدين نقاوموا في العنف ضد المرأة، نقاوموا في أشكال التمييز، نقاوموا في كل الأنواع هذه من التمييز. شنو الميساج اللي نجم يوصل للتلامذة في عمركم انتم؟ ما قدش عمرك انت؟ 18 سنة واحنا هابطين على الكل نراو فيهم في المعاهد متاعنا. شنو هو الميساج نجم يوصل وقت اللي يزوز قدام الباب انت تدخل، انت ما تدخلش لما تلبس الطبليه وهما زوز تلامذه نورمالمون على حسب كما قلت انت تبارك الله عليك هاك في بالك بالدستور فما ينص على المساواه بين المواطنين والمواطنات. هو ديجا قلت لك المنشور غير الدستوري لانه حسب الفصل 21 من القانون من الدستور التونسي المساواه بين المواطنين والمواطنات في الحقوق والواجبات. هذه معناها حاجه واضحه. الميساج شنو اللي نجم يوصل للزوز تلامذه طفله وطفل داخلين يقراوا وانت تدخل وانت لا يكبر بها الفكرة الذكر التلميذ الزميل؟ بالعكس خلينا ديما نفكروا بطريقة رجعية وبطريقة معناها دونية، تغزل المرأة بطريقة دونية وتصنفها كائن من درجة ثانية. معناها كي أنت تمجد الطفل وتعطيه الأولوية اللي هو وتعتبر الطفلة مجرد جسد لازم تستره بالطبيعة معناها باش تحقر من شأنها المرأة. على خاطر احنا اليوم مانيش فقط أجساد، احنا فكر معناها كي نجيو نشوف ونقولوا نظريا انه المرأة نصف المجتمع نجيو في الواقع مانيش قاعدين نراو فيها الحاجه هذه بالحق. قاعدين نراو فيها كان في التلفز في لي زانترفيو في لي سوسيو في لي ريزو سوسيو، اما في الواقع المراه ديما محقرينها، ديما معتبرينها كجسد، ديما يعطين الافضليه للراجل اللي مجدوه. ديما المراه تحسها راسخه العادات والتقاليد نتاع المجتمع. باش نسمعوا انترفونسيون من عند الوالد نتاعك في علاقه بالموضوع. شنو هو الدعم اللي تلقاه اليوم في الانتوراج نتاعك؟ خاطر بدات بفكره الحكايه مي اليوم وليت ليدر في عند لي جون زملائك بعثوك من بنزرت باش تحكي باسمهم اليوم. فوالا خلينا نسمعوا الوالد نتاعك شنو اللي قال في الموضوع. تفاوضت مع المدير والقايمه جات حاضر، قالوا لي
علاش انت تعمل في التدوينات ما حقكش كتبت وما حقكش الواحد ورانا جينا ونحلوها المساله وديا. قلت لهم ماني مستعد راني جيتكم نحلوها المساله وديا. شنو طالبين انتم وانا شنو طالب؟ قلت لهم انا بنتي متمسكه موقفها وما تقراش بمنديله، انتم مش طالبين. قالوا احنا مش طبقوا النظام الداخلي. من الحق طبقوا النظام الداخلي، اما بنتي انا باش قالت لي القائمه العامه تجيب لاش منديله نطردها. هي قلت لها طردها مش تحب تطردها طردها. وراهو الحق في الدراسه راهو قبل المنديله قبل النظام نتاعك نتاعك. ما تنجمش تمنع انت تلميذ يجي يحب يتعلم تقول له انت برا روح. في الاخر ما وصلتش معاه الحل. هما فهموا. قلت لهم بون انتم تحبوا تطبقوا النظام الداخلي طبقوا. انا فكره بنتي وانا مقتنع باللي بنتي تعمل فيه. بنتي ما يشمل تجيب المنديله واليوم بنتي تدخل بلاش منديله. القضيه الاساسيه هي التمييز بين انثى وذكر في داخل مؤسسه. يعني بوك موقفه واضح، دعم تام ليك، قال انا مقتنع باللي بنتي تعمل فيه وبنتي تمشي بلا طبلية على خاطر فما تمييز واضح بين الانثى والذكر في وسط المؤسسه هذه تربويه اليوم. شنو الدعم هذا ينجم يزيدك معناتها هكا تربيت على المساواة؟ عندك خواتك اولاد؟ اختي بركه في العائله، انا اختي اصغر ولكن بوك ربيكم ربينا على المساواة. بابا معناها حياته الكل يناضل على المساواة بين المراه والرجل في المجتمع معناها، وتربى هكاك يعني حتى تربينا هكاك كلنا. دونك مش يرضى مظلم تصير معناها مثلا زميلها يدخل يقرا وانا ما ندخلش نقرا وزميل يقراو. دونك هذا الظلم واضح للتلميذة. بلين باش نقول راهو مشكلتنا ماهيش مع الطبلية، وراهو المشكل مش في لبسين الطبلية ولا عدم لبسين، وماهوش هذا المشكل الحقيقي، على خاطر الطبلية بالحق عاجة محليها معناها. يعني اما الناس الكل تلبس ولا الناس الكل ما تلبسش معناتها ان برانسيب يطبق هكا. هو راهو كي باش تجي ما تلبسش الطبلية معناها ما تجيش بلوز او موان. اما اعمل زي موحد معناها حاجه بنيته يونيفورم على خاطر تويكا التلميذه كي تدخل تقرا معروفه هيك التلميذه داخله معناها باش تقرا معروفه. اما التلميذ كي هو اللي يلبس طبليه لا زي موحد لا حتى شيء، كيفاش باش تعرفوا انت تلميذ داخل مؤسسه تربويه ولا لا؟ وكيفاش تويكا نجيو نشيروا في نسبه المخدرات تعاطي المخدرات في الليسيات. هذا السبب نتاعها، خاطر برشا اولاد ماهمش يقراو في الليسي نتاعنا ويدخلوا معناها يعني للكونترول هو الطبليه سلامة التلاميذ وحرمة المؤسسة. زي الموحد ولا الطبلية بطاقة تعريف ولو انه فما ناس تمشي الغمي اون كيسيون حتى تلقي في حد ذاتها يقول لك فما بادج نجم تلبس يعرف بالتلميذ اخرى. اليوم ما نلقاوش فيها اصلا الطبلية، ولكن علاش ليه نجموا نلبسوها ثلاثة الكل؟ هذا هو البرانسيب. اليوم اذا كان حاولنا نتصل وزارة التربية احنا حلقة أخرى أو ربما اليوم يعاود يطرح الموضوع هذا الجهوية للتربية والمندوبية الجهوية للتربية بوزارة أو حتى معهد في حد ذاته ما هو قاعد كان يطبق في حبر على ورق. يعني هوني اللي لازم يتبدل هو من الوزارة. المساج اليوم تقولوا الوزارة باسمك وباسم التلميذات ربما اليوم ربما الحركة هذه اللي قمت بها تبدل بعض المعطيات أو تخلي حتى فما جمعيات اخرى نسائيه اللي تدافع على حقوق هو ديجا فما دعم منه جمعيات نسائيه. فما شكون اتصلوا بيك كيما لي فام ديمقراط مساواة نشكرهم نجلهم تحيه وليت مشهوره نضال. وكيما زاد فما اساتذه وقايمين زاد نسينا زندونا ودعمونا في الفرام تاعنا. في المعهد فما اساتذه هل جنسين ولا من الجنسين؟ لا من الجنسين. حاجه بها برشا. اساتذه دعموكم مثلا؟ نعم أيدينا الفكرة متاعنا إنه لازم المساواة بين الجنسين معناها. فماش علاش تلبس طفلة طبلية وتخلي الجنس الآخر ما تلبسوش معناها. يتعمم للكل يتنحي للكل. دونك هذا البرانسيب نتاعهم زاده. واضح. به كي اتصلوا بيك شنو كان الدعم من ناحية معناتها؟ دعم معنوي يعني جاو حتى قدام الليسي وقفوا معنا وساندونا معناها. كان عندهم حضور فعلي موجود. به مساج من رابطة زاده للدفاع عن حقوق الإنسان فرع بنزرت زاده داخل وسندنا وجد دعمكم. المساج جوستومون كما قلت انا قبيله التغيير يصير من الوزاره مش من الاداره الجويه او يطبق في منشور، وانه داخل المعهد قلت فما شكون دعمكم من اساتذه من قيمين الوالد العائله والانتوراج. مساج للتربيه واضح وصريح. اليوم انتم شنو طالبوا التلميذ؟ معناها كي تجي تشوف لازم تحسوا بالوضعيه نتاع التلميذ التونسي اليوم. معاهد اليوم ما فيهمش طويول، ما فيهمش دي تابلو، ما فيهمش كراسي. سيستيم اللي
فيه ياسر متعة 8 سوايع في الليسي 8 ل 6 بتاع العشية. وقتاش باش يقرا زاد التلميذ؟ التلميذ اليوم توسي إذا كان سلكها وباش معناها سالم للمدرسة ولا الكوليج ولا الليسي اللي باش يقرا فيه يعني حاجة باهية. يولي كي يدخل للليسي يولي خايف لا سقف يتيح عليه ولا حاجة. تو أنا في الولاية اللي معناها نقرا فيها قداش من إيكول كيوتها خايقين وقداش من كوليج زادة كيف معناها. يعني تقول أنت هذوما أهم حكاية طبلية. أهم حكاية طبلية معناها رجعوا من المنشور الوزاري وعدلوا فيه وعمل ولا أعمل زي هو اسمه زي مدرسة معناها لازم يضم الجنسين مش في جنس وتلزمها على جنس. واضح جدا الميساج بتاعك. برك الله عليك نضال، تعرف تحكي مليح. تحيه ليك. وبعثوك حكيت باسمهم التلاميذ معهد بنزرت. شنو اسمه المعهد؟ هو فرحة حشيد ببنزرت. تحيه للتلامذة الكل. نضال السلامي دونك تلميذة من بنزرت، هي مجموعة من التلاميذ منعوا من الدخول بسبب الطبلية. اليوم ولات مشكلة أخرى، قالت لك احنا ماناش مجرد جسد لازم نستروه بالطبلية، يا الكلنا نلبسوا يا الكلنا لا، مع احترام ربما زي محترم في المعهد من غير تمييز واضح ومن غير ميساج من الصغرى نوصلوه. راهو انت ادخل تقرا، انت لا ارجع على خاطرك ماكش لابس طبلية. ان شاء الله يتفاعلوا ايجابيا مع الباساج نتاع اليوم. نضال نشكرك برشا. سلمنا على مستمعينا في بنزرت. عايشة. تحية ليك.